بالفعل الأهلي فرحة عابرة للحدود، لأنه في كل مكان كان هذا التأثير الكبير لهذه الفرحة الطاغية. لكن الشيء الرائع وحتى المنضبط، إنك في لحظة قمة النصر لا تنسى صاحب الفضل، لا تنسى صاحب الفضل، ويكون التواضع ويكون إدراك قيمة توفيق الله سبحانه وتعالى ليك في وسط الفرحة وفي وسط الزهو وفي وسط الاحتفالات. تلاقي الكابتن محمود الخطيب ببدلته وبوقاره على أرض الملعب يسجد لله شكرا، عرفانا وامتنانا بفضل ربنا سبحانه وتعالى اللي بيوفقه في مثل هذه المهام يا باشمهندس. مؤكد مؤكد، الشكر لله والحمد لله، اللي صلى ركعتين شكر وطبعا زي ما احنا بنقول يا ابراهيم، ما بتنساش فضل ربنا عليك ابدا. وهو في انت بتاخد بالاسباب. ايوه، لكن التوفيق من عند الله، دي مش عايزه مناقشه طبعا. فعندما يدركك التوفيق فالشكر لازم يكون لله اول شيء. وده بقى ضبط المشاعر، حتى انك تدرك ان انت مع اللي عملته وانت ما قصرتش، لا، ربنا سبحانه وتعالى انصفك ووفقك، فلا بد ان تسجد شكرا، لابد ان تمتن عرفانا وامتنانا بصاحب الفضل لله سبحانه وتعالى. ده خلى حتى الناس كلها تتكلم على مثل هذه الاجواء يا جماعه، لان دي اجواء التوفيق واجواء التفوق. لا بتتغر ولا بتغتر ولا بتطلع تصريحات مسيئه ولا بتعلن التحدي ولا بتتعاظم ولا بتتكبر ولا تتكابر، لا بالعكس، انت بتسجد لله شكرا. انت عارف، وبعد ما تسجد لله شكرا طبعا بتتواضع، كل شيء تواضع امام الله سبحانه وتعالى، وتقف تقوم تفاجئ ان لعيبتك بتبادر تعمل معاك شيء غير مسبوق. وبتهديك على الهوى مباشرة ميدالياتهم انت تستحق بقدر ما نستحق ويمكن اكتر، ان احنا نقول لك شكرا. واللعيبه تقول لك كنا حاسين ان كابتن الخطيب عليه كل هذه الضغوط وخلال سنتين اتحمل كتير، فشفنا اقل حاجه نعملها له وهو دايما معانا في المهام الصعبه، ان احنا نقول له احنا شكرا. احنا طبعا يعني لما تيجي قبل الموسم الماضي وتقول للجمهور هكسب كل البطولات، يعني يقول لك بس ربنا يسهل ونكسب 50% وتبقى كده حلو قوي، وانما فضل الله عليك كبير جدا، وتروح برضه تعمل شيء رائع جدا في كاس العالم للانديه. لا، الشكر لله طبعا، التوفيق من عند الله، والتوفيق هو عايز اقل حاجه، يعني عايز كمان من خلالك ان الناس تشوف ان الناس السلوك. السلوك الانساني الرشيد الرشيد، وان هو ده رضا الله سبحانه وتعالى. أيوة. لما تاخد بالاسباب وتكون حاجه محترمه، يعني هي دي الرساله الانسانيه قبل اي حاجه، لحظه النصر ولحظه الزهو ولحظه التفوق لا تنسى صاحب الفضل عليك سبحانه وتعالى.